نحب نعاون، نحب الخير ليا ولغيري، هذا شعاري انا. نتمنى حي، صدقني حتى كيف نرى حد هكا على الفيسبوك ولا يهبط في حاجات، والله انا ساعات نبعث commentaire. تشجيع معناها. تشجيع. جيت نخمم لقيت روحي قاعدة نخدم اكا، معناتها عبارة عايشه في الروتين، معناتها كل يوم نخرج نخدم ارجع اروح كذا، معناتها ما عنديش حاجة de plus اللي انا نحب نعملها. عندي فكرة في مخي نحسها. كي قعدت نخمم لقيت روحي اللي بديت نحط في اهداف. اول حاجة خممت فيها الحقيقة هي ال peinture. صباح الخير دليلة. صباح النور. Bonjour يا دليلة. صباح الورد. Ça va؟ كيفاه جيت اليوم؟ فنا احساس وفنا mood وفنا humeur؟ الحمد لله، جيت en bonne santé et en bonne énergie. باهي برشا l'énergie باش نبداو. دليلة، انا حابة نبدا معاك بحاجة خفيفة قبل ما ندخلوا في لب الموضوع. كان تقدم لنا روحك شوية، خاصة اللي ما يعرفوكش، احنا نعرفوك déjà. اكيد. رحب بكم برشا ساعة. انا دليلة عياري من تونس، من عائلة محترمة متوسطة. جيت اليوم فرحانة بال concept هذايا Fortified، وخاطر حسيت روحي اللي أنا طموحة ومرأة نجم نقدم بخير، هذاك علاش أنا موجودة اليوم هوني. وإن شاء الله احنا نوصلوا معاك المخير. بقدرة ربي إن شاء الله. حب نبدأ ديما هكا باش نتعرف على les invités نتاعي. En général نسالهم على الطفولة نتاعهم، donc انا كان تعطيهم هكا 3 adjectifs، كيفاش توصفها طفولتك؟ Bon، طفولتي هي الحقيقة كانت عادية، mais فما يمكن حاجات صاروا لي اللي انا نقعد de temps en temps نتذكرهم. فما ساعة واحدة هذه نحب نقولها. وأنا خارجة من الدار مرة، نقرا deuxième année primaire. خارجة من deuxième année، خارجة من الدار ونلقى نهارتها ثلج يصب. انت وين تسكن؟ وين؟ انا في بالي تونس. 86. صب الثلج في تونس. اي OK. صب الثلج وقت صب بالكدا بالكدا، وانا خارجة ماشية للباب و تزني ساقي. نلقى روحي ça y est. تعمل في ال ski. تعمل في ال ski على الصباح. قعدت لي ذيك الحقيقة، نقعد ونتذكرها. وعندي acte اخرى صارت لي في البحر. مشينا وقتها مع العائلة والكل، وحبينا كيما نعملوا كيما نقولوا نحن المغامرة. مشينا حتى لوين الحجرة، نتصور راكم تعرفوها، رفراف. رفراف، هذيك شو نقول لك؟ رفراف مزيانه برشا الحقيقة، ونمشيو لها ديما. مشينا حتى لوين الحجرة وحبينا نتسابقوا ونتغامروا شكون ينجم يهبط يعمل غطسه في الماء الغادي. انا الحقيقة ما كنتش نتصور روحي باش نعمل هكاك، نعمل plongeon presque 10 متر. واو، تحديت روحك. تحديت، حسيت روحي من اللحظة هذيك اللي انا معناتها نتحدى واني انا مغامرة، وكل ما حاجة بقدره ربي نحطها في مخي باذن الله باش نوصل لها. Mais c'est bon، عرفت بروحها بالكدا. بالكدا بالكدا، c'est bon. انا نحب نسال العائلة اللي خلفت مراة كان هكا، وصف لي العائلة، وصف لي المحيط اللي انت تربيت فيه. Bon، انا نعيش في entourage الحمد لله لاباس. بويا الله يرحمه، الله الغالي، امي ربي يفضلها، واخواتي كيف كيف. عائلة محترمه عايشين، انا وامي واخوتي الاولاد معرسين، معناتها يعيشوا معايا، وعندي اخوتي البنات، ثلاثة بنات زيد معرسين. Donc ثلاثة بنات. ثلاثة بنات وزوز اولاد. وانت؟ وانا صغرونا في البنات. Donc 6 صغار. 6 في العائلة. ما شاء الله. 4 بنات وزوز اولاد. لا هذوما لمات وشيخات. الحمد لله عشنا الطفولة بالحق، عشنا الطفولة لما والضحك. الحاصل كانت دارنا ديما ما تفرغش. حقيقة كانت دارنا ديما ما تفرغش، que ce soit منا نحن والا من ال famille، دارنا ديما مليانة. محليها العائلة التونسية الحقيقة، كي تسمع هكا ما نعرفش في البلدان الاخرين كيفاش، اما كي حد يحكي هكا تحس العائلة التونسية، ثقافتنا العائلية. تو كي نقعدوا de temps en temps نجبدوا حتى تصاور. نجبدوا تصاور ونجبدوا الذكريات اللي صارت ونعاودوا نعيشوهم، كي نعاودوا نحكيو عليهم يقويوا، تعرف les souvenirs هذوك ياسر يقويوا. احلى ذكريات قعدت بصراحة. Magnifique. وبقيت ثنيه دليله، تحدي بدا من الحجرة، من الحجرة نتاع رفراف ومن بعد. Bon، انا خدمت في معناتها قريت حتى للباك، بعدها عملت informatique، ومن غادي دخلت نخدم معناتها. خدمت في des sociétés، خدمت في des postes. من اللي كملت الباك خدمت؟ اي، خديت l'informatique وخدمت، سعيت على روحي، وقفت على روحي. Donc دليلة، شنو هي ال fonction اللي انت كنت تخدم فيها في الشركة هذيا؟ Bon، كيما قلت لك، assistante في ال société. D'accord، ok. وقداه قعدت؟ ذولي خاطر الخدمة الاخرى هي اللي صمت فيها كما نقول. Période، قعدت période باهيه برشا. 10. بحكم هي معناتها نتاع قريبي والكل، معناتها قعدت مديدة باهيه. Donc انا نفهم زاده اللي انت انسان تقف مع العائله، كيما العائلة تقف معك، كيما انت تعرف تقف مع العائله. اي بالطبيعه، اي، هذيك حاجة فيا، يكون حاجة طبيعة فيا الحقيقه. نحب نعاون، نحب الخير ليا ولغيري. هذا شعاري انا. نتمنى في الحياة. اي، حتى كيف نرى حد، صدقني، حتى كيف نرى حد هكا على الفيسبوك ولا يهبط في حاجات، والله انا ساعات نبعث commentaire، معناتها حتى يمكن نبدا ما bon مش ما نعرفوش، ما يبدا ami مع ami، فهمت؟ تشجيع معناتها. تشجيع، اي. نفرح معناتها كي راه حد هكا، وين نحس روحي معناتها كلي مراة طموحه ونحب نخدم ونحب نقف على روحي وحدي ونحب نوصل لل but نتاعي. انت قبيلة قلت معناتها دوب ما كملت الباك سعيت باش تلقى خدمة وخدمت في plusieurs postes هكا ولا؟ كل ما يصير تبديل poste من عندك انت جاية ظروف، معناتها خرجت من ال poste هذا خاطر، من غير ما ندخل في les détails، خرجوك ففركست خدمة اخرى، معناتها كيفاش صاروا les changements اللي من بعد باش نوصلوا لل changement نتاع اليوم، معناتها بعد مده من اخر poste؟ اي، انا الحقيقة من تلقاء نفسي. تقلق؟ مش حكاية نقلق، mais ما يعجبنيش ال poste، معناتها ساعات على الوقت، ساعات فهمت، معناتها من تلقاء نفسي الحقيقه. اخر poste هذايا هو اللي معناتها انا شديت فيه، معناتها puisque هو كيما قلت لك معناتها نتاع قريبي، معناتها ما فما حتى قلق. باهي، مالا شنو اللي خلى في اخر poste ورسمت ونقولوا احنا وفي العائلة خليك اليوم في المرحلة الانتقالية هذه؟ اليوم في المرحلة الانتقالية هذه، في اخر poste هذا، بحكم la crise économique اللي صاير، بدات تجيني الفكرة كونه ما نشدش في poste واحد، معناتها يلزمني نعمل échange. حسيت اللي انا عندي غرام في حاجه. Ok، donc بدات ال passion نتاعك، شنو هي الغرام نتاعك شنو؟ الغرام نتاعي انا وقتها كي جيت نخمم لقيت روحي قاعدة نخدم اكاهو، معناتها عبارة عايشه في الروتين، معناتها كل يوم نخرج نخدم، ارجع اروح كذا، معناتها ما عنديش حاجة de plus اللي انا معناتها نحب نعملها. عندي فكرة في مخي نحسها، عندي حاجة نحب نعملها. كي قعدت نخمم واحد الكل لقيت روحي اللي بديت نحط في اهداف plutôt، معناتها مش وانت مازلت تخدم؟ ايوه، انا نخدم، اي، معناتها مش هكاك واحد قايم مثلا ما نعرفش انا يخدم في طباخ والا، معناتها تحس روحك حاجة انت ما au fond تحبها. En fait دليله، كان انا فهمت، انت عندك خدمه، معناها الناس اللي يقول لك هيك تخدم، انت عندك خدمة وتمشي وتجي ومرتاحه، et pourtant تحس في روحك ماكش كامله، فما حاجة في مخك قاعدة تقول لك راهو فما ثنيه لازمك تمشي فيها. Donc حسيت روحك تحب تمشي لك الكمال هذاك، الحاجة اللي ناقصتك. Ok، très bien، وكيفاش عرفتها شنية؟ معناتها انا كما قلت لك حتى نحب نعطي فكرة surtout للمراه، ماذا بيك ما تشدش في خدمة واحده، ما تشدش في وظيفة واحده. Ok، عندك ال poste نتاعك هذيك، اخدم على روحك، mais حاول معناتها تعمل حاجه de plus، خاطر الواحد ما يعرفش على الدنيا. هاك تشوف نحن توا déjà انا ما وصلت l'étape هذه كان معناتها كيما قلت لك à cause معناتها ال crise économique خليتني معناتها قاعدة ننظر القدام، يلزمني نعمل حاجة اخرى. معناتها quel que soit ال poste نتاعك اللي انت فيه توا، حاول تعطي ال plus، حاول حتى تعمل حاجة حتى في دارك. D'accord. حتى في دارك. Pourtant انت ماديا وقتها ما فماش مشكل. لا، الحمد لله، الحمد لله، اي. معناتها ما كانش on va dire المشكل انك تحب تلقى تزيد فلوس ولا؟ معناتها تزيد فلوس، لا لا لا، مش كان ال but نتاعي هذاك. هي الكلمة اللي تعاود فيها دليله هي كلمة نزيد القيمة ونعطي plus. Donc انت هذا كيفاش اليوم حاجة رديتها حقيقة في حياتك؟ شنو هو هال plus وشنو هي القيمة هذه اللي انت تو تحب توصل توفرها؟ Voilà، انا كي جيت نخمم لقيت روحي معناتها الغرام نتاعي ماشي في ثنيه، كما قلت لك. في اول حاجة خممت فيها الحقيقة هي ال peinture. قعدت حطيتها كي هذه نجم نكون في الخياطه. الحقيقة ما عنديش غرام بالخياطه. Mais pour le moment وليت نخمم فيه، خاطر في domaine ي توا معناتها يلزمني نخمم فيه. في ال période هذيك لا، ما عنديش غرام بالخياطه، ما نجمش نحل هكايا نتاع خياطة ونقعد كل يوم نفصل ونخيط. الحقيقة لقيت روحي ماشية في ال peinture. بديت نسعى معناتها ونشرشي، لقيت شكون، معناتها مانيش باش ناخذ انا معناتها transport، انا قلت كان نخدم قريبه معناتها بحذا الدار، donc ما نجمش اللي باش نبعد بعيد نقعد باش نلوج انا على معناتها باش نعمل الغرام هذا اللي انا حاشي بيه. قعدت نشوف في الجهة اللي انا فيها، لقيت الحقيقة شكون معناتها تعمل في ال peinture، عامله groupe واحد الكل. اتولي. اي، اتولي تعمل في ال peinture. Donc عملت formation، donc تقول انت سعيت، donc سعيت باش نلوج ونلقى ونمشي نعمل formation نتعلم. اي، بديت في ال peinture، peinture sur verre، peinture sur soie، peinture sur bois. بديت نحس في روحي اللي انا voilà عندي حاجة معناتها واكتشفتها اللي انا معناتها. عندك موهبه. عندي موهبه. جاتني donc في الفن التشكيلي. وقتها بديت تقول ثنيتي في الفن التشكيلي. أي. OK. أي، لقيت روحي الحقيقة وبديت وقتها نخدم، وحتى ساعات نبيع زيادة معناتها بحكم الخدمة نتاعي حتى. وانت تتدرب، مازلت تتدرب وتبيع. نتدرب. OK. يخدموا معايا، يشوفوني ساعات نخدم وحدي، يا عجبتني خليها لي، يا عجبتني هذيك معناتها لاختي، هذيك لخويا. بديت نكتشف اللي انا voilà هاني نجم نعمل حاجة اخرى de plus. بطريقة تقليدية تبيع، معناتها مش عامله page Facebook وماكش عامله exposition؟ ولا الحقيقة وقتها انا بصراحة ما زلت مانيش مغرومه بالفيسبوك في ال période هذيك. ما زلت مانيش على الفيسبوك، ما عنديش page واحد الكل، juste معناتها les proches، حتى من ال famille نتاعي، معناتها كي تعجبهم حاجة خدمتها، حتى من سي خواتي تقول لي خليها لي، اللي يخدموا معايا. من وقتها قلت لك بديت نكتشف اللي انا معناتها عندي موهبه. بعد بديت الخدمه، معناتها تحركت الخدمة شوية الحمد لله، وختصت في الخدمة اكثر de telle façon خلتني معناتها نبعد شوية على ال domaine. خدمتك en tant qu'assistante دليله، معناتها عاود ختصت في خدمتك الاصلانيه. اي voilà، اي في ال poste نتاعي. وانت تخدم في ال poste نتاعك وتعمل في ال formation في ال peinture، وكي تروح تدهن، باش وصلت حتى بعت les produits نتاعك alors انت مازلت تتدرب. est-ce que ال peinture كانت حاجة تعبك؟ الحقيقة ما تعبتنيش puisque هي غرام. وكي تبدا حاجة تحبها راهو ما نتصورش انا كان باش تعبك. انا عندي سؤال في السؤال، خاطر غرام donc عامله كيف كيما قالت زهيره، ماكش قاعدة تعبه وانت تعمل فيه. Par contre وين يجاوب كان عينك ولا ما تجاوبش، وقت اللي بديت تحس في الشيخه وانت ترسم ولا وانت تعمل في ال peinture، الخدمة الاخرى، بديتي تحس روحك ساعات كلي ما عينيش باش نمشي اليوم، ماذا بيا نقعد نصور؟ هو الحقيقة القلق موجود شوية. من قبل. ولا عادي، c'est normal، هي الموهبة نتاعو، le plaisir حاجة اخرى، مستوى اخر نتاع تفرهيد، مستوى اخر نتاع، هو مستوى اخر نتاع تركيز. هو واحد كي يبدا يخدم في موهبته، التركيز اللي عنده طبيعي من عند ربي سبحانه، تبدا غاطس تنسى روحك. Donc c'est normal كي باش تقص على الحاجة هذيك وترجع للروتين نتاعك. نتخيل راي، رغم اللي انا نتخيل انت امراة قد المسؤولية اللي عاطينها لك. Voilà، تخدم خدمتها، ما تبداش تخيل تبدا فرحانة باش تروح تدهن. لاباس لاباس الحمد لله. انا ديما معناتها كيما قلت لك عامله samedi soir و dimanche، وزيد واحد احقاقا الحق نعطيه كل واحد حقه، الخدمة معناتها Bien sûr. تكون معناتها قد المسؤوليه. في الخدمة و confiance واحد الكل، خاطر كل انسان عطاك مسؤوليه، personnalité ماهيش راهي بالساهل. C'est sûr. هذه حاجة يلزمك تكون معناتها مواظبه على خدمتك ووقتك وخدمتك وامورك منظمه، وبعد تالي تمشي للغرام نتاعك. الغرام نحن خليناه في وقت الفراغ باش تطوروا انت، من بعد تبدا تجيك الفكره، اما مش انت تخدم entre-temps، معناتها عبارة كاينه واحد باش يخليك الخدمة هذيك. Voilà، هو puisque عطيك confiance presque كلها. هي راهو c'est une question تاع قيم ومبادئ، معناها هي وقتها قاعدة تشوف المرحلة الانتقالية تتصور، mais ça n'empêche ما سيبتش. Bien sûr، اما juste انا الفكرة اللي خاطر ساعات c'est inconscient، معناتها ما تنجمش، قلبك يدق للخدمة الاخرى، للغرام، فهمت؟ Donc تنجم ساعات شوية تبدا من وقتها المرحلة الانتقالية بدات، نحكيو قبل crise économique peut-être، ما نعرفش، هذايا نتعمقوا فيه مرات اخرين. هوني نحكيو قبل الكوفيد خاطر. قبل الكوفيد، قبل الكوفيد. OK، donc رجعت اختصت في الخدمه. رجعت اختصت. Donc ما عادش عندك وقت لل peinture، ووقفت التدريب نتاعك. اي، وقفت. انا الحقيقة قلت لك عملت presque عامين. ووقت اللي قلت لك صار الكوفيد، puisque نحن معناتها القطاع في ال santé وفي اللي كما تعرفوا انتم، ال santé وال alimentation والامن هما اللي قعدوا يخدموا. معناتها قعدنا نخدموا في ال période هذيك، ما قعدناش في الدار، معناتها نخدموا على رواحنا. زيادة في الثورة زيادة نخدموا، معناتها الثورة déjà هي صارت قبل الكوفيد، في الثورة، في الكوفيد، معناتها خدمنا والحمد لله. mais كيما قلت لك، ال crise économique صار في العامين هذوما و3 سنين هذوما. L'impact خرج. Voilà، معناتها مش كان عليه هو بركه، معناتها تصور انت معناتها قطاع هو مهم برشا ويظهر لي كلكم تعرفوه، معناتها حساس شويه. نعيشوا فيه. وصار على الناس الكل. واقع نعيشوا فيه، واحد ماهوش باش يهرب من الواقع، فهمت؟ بديت معناتها الفكرة تعاود ترجع. بديت الخدمة تنقص شوية الحقيقه، وبديت الفكرة نتاعي انا تعاود ترجع لي. بديت نعاود رجعت نسعى، مشيت زدت عاودت تحركت، وقاعدة انا en même temps نخدم و en même temps نخرج معناتها نشوف شنو النجم نزيد نعمل. الحقيقة نمشي نسال واحد الكل. انا كانت لي فكرة كوني باش نحب نعمل بوتيك، بصراحة كانت لي فكرة باش نعمل boutique prêt-à-porter. D'accord, ok. ومشيت فيها راهو، معناتها كنا باش نجموا كنا. سامحني دليل، علاش ما رجعتش لل peinture كي رجعت؟ سؤال وبر. والله هو سؤال وجيه، ما جاش لبالي complètement باش نرجع. معناها ما حبيتهاش ال peinture assez باش ترجع لها لها هي؟ يمكن، وحسيته قل شويه، مش كيما في ال période اللي خدمت فيها. مش معناها قل، معناها ما تنجمش تبيع؟ مش لا، مش حتى في ال produit. اه d'accord، مش موجود. ماهوش موجود. Ok. علاش انا قلت لك الكلام هذا؟ خاطر dernièrement مش كي مشيت للمعرض الكرم وقعدت ندور، déjà d'ailleurs معناتها قاعد نفركس على produit حاشتي بيه باش نعمل بيه حاجات. Donc matière première ما لقيتش. اي، لوج على ال doré ما لقيتوش. Donc هذايا business wise déjà، تعرف مادام ال matière première ما فماش، من غير ما نضيع فيها وقت. صدقني درت معناتها في المعرض الكل ما لقيتش، نلقى كان les paillettes نتاع ال doré والواحد ما لقيتش. اللي هو مش يعطيك ال rendu اللي انت حاجتك. اي، وعندي قلت لك حاجات خدمتهم، حبيت نرجع باش نعاودهم، ما لقيتش اللي حاشتي بيه. Voilà. قلت لك رجعت عاد باش نشوف حاجة اخرى شنو نجم نعمل. نهار حبيت بوتيك. نعم. ايه، خليتك في البوتيك. خممت في فكرة بوتيك. ما كي انا قاعدة entre-temps قاعدة نشوف الكل، الحقيقة grâce à اندا زاده. Donc عندها تمويل. عندها تمويل، واللي هي مش تمويل معناتها كيما يعرفوها اغلب الناس الكل، اللي هي تمويل كان قروض كهو. فما عندها العالم العربي اللي هي تكون الشباب وتأطر الشباب وتهيئهم معناتها في les événements اللي انت تحب توصل له، معناتها تهيئك وتطورك، معناتها الشباب شنو اللي حاجو، كاين société باش تعمل société هي تتوفر لك. الحقيقة انا مثلا كي بديت فيها من عام ناول انا بالصدفه، و pourtant معناتها نمشي ونجي عليها، ما الحقيقة ما جاش لبالي، كيما قلت لك، كيما اغلب الناس الكل معناتها اندا للقروض. سالت، دخلت السوق الكاهنه. انا ديما عندي غرام، يعجبني كي يبدا هكا ديكور وحده كلها، نحب ندخل نتفرج حتى نمتع عيني، نقول حتى ما نشريش نمتع عيني. دخلت وقت نتفرج، الحقيقة لقيت شكون الغادي، معناتها نصحتني، قالت لي راهو، قعدت نحكي معها، قلت لها انا راهو غرامي هكا وهكا وهكا. قالت لي ها نقول لك شنو تعمل، قالت لي امشي ل l'accueil وهما من غاديك يوجهوك. D'accord. الحقيقة كي دخلت ل l'accueil، في بالي انا باش نلقى معناتها التوجيه نتاعك باش تعمل لك، باش نحضر روحي لك ال société واحد والكل، لقيت حاجة اخرى. مش من الاول انت تبدا باش تعمل société، مش هكيك، مش. لازمك تقرا وتتعلم وتفهم. تحضير ويلزمها باش فهمت. لقيت يعملوا les événements تاع fiscalité و CNSS و comptabilité. اي، excellent. هذوما يلزمك معناتها تخدم عليهم، كيفاش ال patente، كيفاش ال CNSS نتاعك، كيفاش ال comptabilité نتاعك. باش واحد يبدا en règle، ما تحلش شركتك لي. اكثر حاجة توهق en général باش تبدا تلانسي شركه، يقول لك ما نعرفش منين نقبل، كيفاش fiscalité، كيفاش juridiquement. نحل باتيندا كيفاش. كيما قلت انت، اصعب شيء بدي. Sauf que بالك شي احنا العباد توا اللي تسمع فينا بالك ما يعرفوش اللي فما هكا des organismes اللي ينجموا يوعيوك ويفسروا لك ويوريوك و peut-être حتى يعاونوك. Peut-être. انا واحدة من الناس قلت لك ما نعرفش اللي فما معناتها les événements هذوما، ودخلت قلت لك وقتها في الصيف، entre-temps معناتها نخدم، ووقت اللي نلقى الفراغ نتاعي نمشي نعمل لك، نحضر لك l'événement هذيك. Déjà انا معاهم على الفيسبوك، تخرج لك l'événement راهو باش يصير مثلا la semaine prochaine كذا وكذا، à partir من كذا وكذا، est-ce que انت متهيئه والا لا. انا نشوف روحي نولي نمشي معناتها نعمل. تعلمت دليلة في ال programmes هذوما؟ والله تعلمت برشا حاجات. قلت لك دخلت في l'événement هذايا نتاع ال fiscalité و comptabilité و CNSS. بعدها événement اخرى زاده تعلمك معناتها estime confiance. تعلمك donc حتى البيعة المشروع. اهم حاجه، اي اهم حاجه، مش معناتها اعطيني نعمل مشروع، نحل مشروع وكاو. لازمك تخدم عليه المشروع، فما اهداف، فما des points يلزمك تخدم عليهم باش توصل انت للمشروع نتاعك. donc حسب اللي تقول فيه تخدم زاده على روحك قد ما تخدم على المشروع. بالطبيعه، اي. لقيت الحقيقة معناتها لهوه، معناتها بصراحة من l'équipe الكل اللي في اندا. وانت وقتها مشروعك مازال مش واضح في لا، مازال. معناتها التهيئه هذه. مازال، انا تو déjà مشروعي مازال. يعني انا سؤالي يعني تنجم تتبع les événements هذوما وكل وانت مازلت الصورة نتاع المشروع مش، خاطر فما شكون يقول لك لازمني نجي انا وفكرتي. لا، pas forcément، لازم ينجموا يعاونوك باش فكرتك توضح وتتصور والكل. انا juste عندي سؤال، ملي كنت باش تعمل بوتيك نتاع حوايج ودخلت في الثنية هذايا، شنو اللي تبدل؟ voilà، هذا الشيء حبيت نقول لك. حتى انا معناتها كيما قلت انت توا، انا مشيت بفكره، دخلت بفكره معناتها باش نعمل بوتيك، لقيت روحي نعمل في حاجة اخرى. اللي معناتها تبدلت complètement، غيرتها. لقيت معناتها هو وقت الحقيقة l'atelier هذا خاطر يحل في نوفمبر، انا وقتها كي مشيت معناتها في juillet. كي حكيت معاهم الكل قالت لي مدام، قالت لي راهو مش من الاول انت معناتها باش تحب تعمل المشروع نتاعك، هاو فما راهو هكا وهكا وهكا وهكا، معناتها تقرا، تتعلم ساعة وتطور من روحك وتطور من ذاتك، تعمل développement personnel زاده، وبعد تالي تبدا في المشروع نتاعك، تلانسي المشروع نتاعك. الحقيقة انا je suis pour، معناتها puisque انا déjà قريبت لي، انا ماهيش كلمة ما يمكن كان جيت بعيدة يمكن راني دخلت. شو سبحانك يا ربي معناتها. ما هي انت موجودة un peu partout. اي، معناتها قريبت لي، معناتها نمشي à pied الحقيقه. وانا وقتك اللي نحب نعمل مارس زاد في ال période هذيك. كله مع بعض، وصحتي والرشيقه وكل شيء. اللي نمشي ونجي، والحاجة باهيه زاده معناتها شو تمشي من الصباح 8 تروح 6 نتاع العشيه، لاقيه راحتك معناتها على الاخر العام. ومليانه، مخك مليان كي تروح. مخك مليان، voilà. سؤال. اي voilà. اللي دايرين بيك وقتها شنو قالوا لك؟ تمشي لهم، تخرج 8 تروح 6، ايش قاعدة تعمل؟ نهار السبت ولا احد اللي انت censée peut-être ترتاح فيه؟ لا، سبت وحد هما الحقيقة لا. لا، وقت اللي وقفت الخدمة يظهر لي مشيت الاندا هكا ولا انا غلطه؟ لا، انا في فيفري راهو الخدمة وقفت. اي، donc juillet متفاضي. اي، juillet عملنا نخدم، لا نخدم. اي، justement يسالوك، يقولوا لك وين كنتوا، واش تعملوا، شنو هي هالحكايه. برشا حبيت يقول لك بربي شنو هي الهدرة هذه اللي دخلت فيها؟ لا، حتى انا حكيت معاه، خاطر هو قلت لك puisque هو قريب، حكيت معاه معناتها il est pour. شجعك. اي، شجعني، يقول لي حتى يطلبني بالتليفون، يقول لي ركح امورك وخلي شكون معناتها يقف معاك، خاطر انا يلزمني ال poste نتاعي نخلي شكون ورايا. يقول لي امشي على روحك. الحقيقة ما لقيتش صعوبه، معناتها دارنا الحقيقة معاونيني باش نخرج برا شوف امورك، فهمتني؟ قلت لك الحاجة الباهيه اللي في ال centre هذا معناتها كيما قلت لك تمشي 8 تروح 6 نتاع العشاء، انت وشنو تحب، تحب تقعد، تحب من 8 ل 6، تحب وقت تحب تروح تروح. encore plus معناتها فما ال resto، فما ال café culturel، فما sport، معناتها حسيت روحي كاني في نادي انا، صدقني، معناتها تدخل امورك الكلها مريقله لين تروح. وشنو هو ال plus par rapport نادي عادي معناها؟ Bon، انا نادي عادي الحقيقة ما دخلتش. اي، شنو لقيتو ال plus؟ donc انت ما تمشيش لغادي باش تعمل sport ولا باش تقعد في قهوه؟ انا نمشي عندي but، انا نمشي مانيش باش نقعد معناتها. اللي هو دليل كنت نجم تقوله لي في ال période هذيك، شنو هو ال but نتاعك؟ نحب نتعلم، نحب نطور من روحي، خاطر ديما معناتها فما برشا، ما نعرفش انا الحقيقه، فما برشا نساء تقول لك انا توا مثلا في العمر هذا باش نقعد ماشية جاية والا ما لقيت ما نعمل والا انا مانيش نعمل. عادش عندي جهد. فهمت؟ اي، عندي جهد. اي voilà، نحب ديما معناتها اعطي شحنه لروحك، من تقوم الصباح اعطي شحنه لروحك. اي، احكي لنا كيفاش انت كي تقوم الصباح باش نجم تعدي 6 سوايع ولا 8 سوايع في النهار؟ وانت ديما عندك الشحنة نتاع الصباح هذيك ال matinale، تحاول ديما معناتها ما تفلتهاش. اعطيني كيفاش نقوموا احنا غدا الصباح. فجرك الصباح بقدره ربي تحاول تكون حاضر، تصلي فجرك الصباح، ونحن نسترزقوا، ربي هو الرزاق، نطلبوا ربي على الصباح وربي باش يرزقنا على الصباح. مش كيما برشا نعرف يقول لك نرقد لل 11 ونص نهار ويمشي بعد تالي، ربي يرزق على الصباح. كي نفلتوا الوقت نتاع الرزق. معناتها هو ربي هذا قال، والرسول صلى الله عليه وسلم ايش قال؟ خير امتي في بكورها. معناتها يلزمك تبكر في بكورها. ايش معناه؟ معناتها يلزمك تقوم بكري، تصلي وقتك وتطلب ربي، وربي هو اللي باش يرزقك اكيد. وتتوكل على ربي، تقول له يا ربي انت رزق، ما تتوكلش على العبيد. انا خاطر برشا توا فيهم، حتى باش مثلا غلطت مع عبد، معناتها انت ما تقصدش والا معناتها كانت نيتك صافيه، تبدا تعتذر له وتفسر له وتبدا عندك باش تبوسه باش تقول له سامحني. alors لا، معناتها لهنا لا، يلزمك انت تعرف روحك شنو اللي عملت معك الشخص هذاك، تعرف روحك est-ce que غلط والا ماكش غلط. تقيم روحك معناتها هي، وهذا باش يكون مهم. تتوسل كان ربي سبحانه، الخشوع والتذلل ما يكون كان ربي سبحانه. باهي، une fois عطيت شحنتك على الصباح، 5 minutes نتاعك هذوك و 10 minutes نتاعك على الصباح، هذوك هما les clés نتاعك نتاع نهار كامل. اي، يلزمك من تقوم من الصباح تعطي روحك les ondes positives. تحاول حتى اذا كان تحاول باش تجيك حاجة هكا تغشك ولا لا، بينك وبين روحك، ما تظهرهاش حتى الاقرب الناس ليك. معناتها باش نقول اقرب الناس ليك، tant que انت معناتها مازلت في الدار، باش يكون يما امك ولا اختك ولا راجلك ولا ولادك ولا لا. تحاول معناتها تخليها بينك وبين روحك وتقول لا، ما يلزمنيش نفرعس روحي. قدرة ربي يتعدى نهارك ça va. يتعدى نهارك ça va. يتعدى نهارك ما شاء الله، اي. عملت كيكة اليوم الصباح؟ اه oui. باهي، احنا وصلنا دخلت الاندا، و d'ailleurs باش نحطوا لهم les liens الكل نتاع نجموا يتصلوا بهم. كما قالت، خاطر فماش كان اندا تمويل اللي هي صحيح تعطي les microcrédits، mais فما الخلايا الاخرين اللي نجموا يأطروا ويعاونوا. donc تو نعطيهم باش يلقاو في الحوامه نتاعهم اللي تبعوا فينا الكل وين يتوجهوا. وقتاش بديت تظهر هذا؟ راهم العباد يقولوا من قبيلة شنو فما؟ شنو اللي فوق الطاوله؟ وقتاش بدا هذا يتبلور شوي؟ voilà، بديت ال formation هذه في نوفمبر. كيفاش اخترتها؟ علاش هي؟ d'atelier هما يعملوا كيفاش؟ لا والله نسيت، ما نعرفش اكتوبر والا نوفمبر. يعملوا l'ouverture نتاع l'atelier، يبعثونا lien وانت تمشي غادي sur le champ ويحطوا plusieurs formations. فما ال faux bijoux، فما الواحد ال couture، فما ال broderie، فما poterie، وانت وفما ال couture وفما ال pâtisserie، الطبخ زاد يظهر لي، وانت تختار انت وين تحب تحط. كيفاش اخترت دليله؟ نجم حتى تختارهم الكل. voilà، انا خاطر عم حبيت نعمل هكاك à part الطبخ والواحد. الطبخ ديما. حبيت تجربهم الكل. حبيت نعملهم الكل، mais بعتلي كي حكيت مع شكون اللي غادي، قالت لي شو دليله؟ قالت لي راهو يلزمك تختار يا حاجة يا اثنين، ما تنجمش تعملهم الكل. c'est normal. فهمت؟ باش تتقنهم ما تنجمش. ما تنجمش تعملهم الكل. الحقيقة وقتها حبيت نعمل couture، mais ال couture وقت اللي دخلت نلقاهم déjà فايتيني ب deux ولا trois séances، واللي انا déjà مانيش حبتها، معناتها جيت معناتها بالصدفه، فايتيني بك les deux trois séances واللي هما les plus importantes. la base. bien sûr، نتاع ال début. donc كي قعدت نسال والكل، قالت لي راهو السيمانة الجاية فما ال formation تاع ال broderie، est-ce que تحب؟ نجرب. ما كانتش على البال complètement. جيش في بالك قبل نهار تولي تطرز؟ ابدا. OK، donc واحد لازم يخلي الدنيا تفاجئه. voilà، خليتها معناتها على ربي، قلت لها OK، وبديت من الجمعة اللي من بعدها مشيت وحضرت واحد الكل. جيت ال formatrice، تلم ال groupe واحد الكل، وبدينا من وقتها نعملوا في ال formation تاعنا من lundi حتى ال jeudi. الصباح 8 حتى المساعة والا العشية ما ساعتين حتى لل5 يظهر لي، وبدينا voilà. كي وقتاش حسيت روحك تحبها؟ اي، تغرمت بها الحقيقة. بعد بقديش؟ كيفاه؟ بعد بقديش من اللي بديت تقرا حسيت روحك تحبها؟ presque شهرين ثلاثة. pourtant فما شكون اللي قال لي عينيك باش توجعك وانت عينيك تعبه واحد الكل. بديت زعما هكا نزيد شويه، ومن بعد لي لا، قلت لا. شو معناتها عينيك تعبه؟ عندك انت حاجه؟ اي، نقص شويه، نقص شوية نضر واحد الكل. وانا وقت الحقيقة وقت عيني تعبه بصراحه، مشيت عملت consultation. هيك هاو فما مشكل نقولوا حل. باش نوصل له، مشيت عملت consultation، امني عملت deux consultations. مشيت ال privé لبرا وزدت قلت لا، لازمني نزيد نشوف. مشيت معايا شكون، مشيت لل public وعملت تصاور وعملت التحاليل نتاعي وحده الكل. قالت لي لازمتك كان lunettes de près. هذه المشكله، lunettes de près حاضر. مشيت عملت lunettes de près نتاعي، توا نخدم على روحي الحمد لله. اموري. كملت formation نتاعك؟ لا، مازلنا بالحقيقه، يمكن في الشهر هذا تكمل بقدره ربي. قداش دامت ال formation؟ من توا presque من نوفمبر déjà، معناتها مقسمين par groupe، انت تحب تزيد تزيد على روحك. D'accord، donc فما des niveaux. اي، فما des niveaux. OK. انت وال معناتها ال budget نتاعك، وانت شنو تحب تكمل، تحب ça va، تحب انت وشنو اللي تحب. Donc دليلة، بعد هالشهرة نتاع التدريب اللي انت قريت وطلعت في ال grade وفي ال niveau نتاع ال formation، نجم تورينا شنو تعمل وشنو تعلمت؟ اي bien sûr، انا جيت كان باش نوريكم شنو خدمت، شنو تعلمت. انا القرقيف ذكرني في مماتي الحقيقه. حتى هي الحقيقة اقول لك حاجه، معناتها الحاجة التقليديه، بصراحة احنا عندنا موروث تقليدي، بصراحة معناتها يحاول الانسان ما surtout المراة تحاول معناتها الحاجة التقليدية ما تستغنيش عليها، فهمتني؟ كيما نقول لك، يوفى مال الجدين وتبقى صنعة اليدين. اه oui. هذه حاجة حسيتها معناتها تتماشى معايا، وحسيت روحي اللي ماشية فيها وقدره ربي باش نوصل لها. كما قلت لك، اول ما نبداو بدينا بالقرقاف. عندنا الخيوط نتاعنا اللي هما معناتها تختار الالوان نتاعك كيما تحب انت، تنسق الالوان، تعمل design نتاعك اللي تحبه انت. باهي، نحب نوريكم حاجة معناتها انا طرزتها، voilà. هذه اول حاجه. هذه اول حاجة خدمتها، هذه tote bag. OK، donc هذايا personnalisé مادام في حرف. هذا في حرف كان تاع بنت خويا. D'accord، ربي يفضلها. يعيش كوثر. OK. كتزول كوثر. OK، donc كل point fait main معناها. Bien sûr، اي. قداش تقعد دليله تعمل في حاجة هكا؟ Bon، هذا كيما قلت لك، كان انت معناتها متفاضيه برشا تنجم تخدموا حتى في ليلة ليلتين. OK، وكان عندك كان engagée واحد الكل تنجم تخدموا dans 3 4 jours. OK. OK، très bien. خدمته وانا اجتهدت زياده، خاطر فما اللي يغلفوا من داخل juste معناتها doublure، انا حبيت نعمل له l'imperméable. اه d'accord. تاع des jeunes، تنجم تحط فيه ستيلو واحد يتعمل لك. معناها حسبت، خديت حساب ال besoin نتاع العبد اللي باش يستعمل. باش ما يتمسخلكش، باش ما يتعملش، يقعد كيما هو، عملت l'imperméable من داخل. Donc est-ce que انت تخيط ال tote bag وبعد تطرزوا ولا كيفاش؟ الحقيقة هذه زاد حاجة اخرى، انا مازلت كيما قلت لك ما تعلمتش الخياطه، معناتها مشيت زاد درت وسعيت ولقيت شكون اللي تخيط وتفهمت انا وياها. نكمل خدمتي، نحضرهم، ساعات نخدم 4 5 pièces ونهزهم لها مع بعضهم تخدمهم لي. Est-ce que تتخيل انت من بعد باش تتحرر وتولي تخيط les tote bags تاعك وحدك؟ هذه ال deuxième معناتها ال partie اللي باش نعملها بعد ما نكمل formation هذه، معناتها يلزمني باش نتعلم الخيط باش ما نجمش، خاطر ça coûte quand même، معناتها هذوك نجم نربحهم انا. هما زوز مهمين يظهر لي، انك انت tu maîtrises، وصلح لي زهيره انت ال coach business، انك tu maîtrises les étapes نتاع خدمتك الكل، ومن بعد كي سهل ربي كما يقولوا دور العجلة مليح، تنجم كل حد يكون عنده، معناتها عندك شكون يخيط، عندك شكون يشري ال matériel عندك، mais انت لازمك يظهر لي tu maîtrises ال processus الكل. ولا انا باش نعطي un petit exemple، معناها قعد لي في مخي، سمعته وانا صغيره. عندنا شكون في العائلة عنده جراج نتاع كراهب، هو مولا الجراج ويخدم des mécaniciens. نتذكر كي جا ال mentor نتاعو، معناها العبد اللي يعلم فيه، قال له: شوف، لازمك تهبط تحت الكرهبه مع ال mécanicien. وقتها من الاول ما فهمتهاش، et en fait effectivement لازم كيما قالت راويه les étapes الكل انت tu les maîtrises، ومن بعد كي تكبر مشروعك تنجم تجيب عباد تخدم les étapes، اما نهار اللي يغيبوا العباد ال projet نتاعك ما يقفش. معناها الصنعة في يدك وانت تعدي المشعل، باش نهار اللي يغيب حد ولا تحب تبدل حاجه، quand même الصنعة في يدك انت. Donc effectivement oui، déjà انت كي تحكي le fait اللي تهزهم باش يتخيطوا في بلاصة اخرى، ça coûte وقت ومجهود وفلوس. Donc peut-être نهار اللي انت تولي تعرف تخيط تلقى طريقه باش تخيط باقل فلوس واقل جهد، و peut-être زاده تحسب حسبتك في السوم وتولي تقعد تخيط عند المراة هذيك، mais هاكا انت تعرف تخيط. اي بالطبيعه. تعرف تقوم قداش. تقوم وتعرف تخيط انت، وتعرف انت تفرض الخياطة كيفاش تحبها باش ال produit نتاعك يجي بالضبط كيما تحب انت. Donc oui، c'est très bien باش تكون الصنعة في يدك، وحتى وكان عندك شكون يعاون. هي اللي نحبها. Donc عندك spécialité في les visages. اي. انا ذاك اللي عجبني. الحقيقة هي ال formatrice هي اللي تعطينا design وتورينا، وانت بعتلي انت تختار كيما قلت لك الالوان نتاعك وتنسق الالوان. هذا غلاف مخده. اي، هذا coussin. OK، معناتها واحد عنده في داره هكا une pièce unique ما فماش منها، عملتها لك في الالوان اللي تحبهم، في ال forme اللي تحبها، في ال taille اللي تحبها، OK. Voilà، تخدم ال pièce نتاعك وانت من بعد تالي كي تبدا باش تبيع. الحقيقة انا كيما قلت لك مازلت ما بديتش نبيع معناتها comme il faut. اما بعد. اي، juste les proches proches، juste les proches proches معناتها بعت. Mais انا الحقيقة توا مش قاعدة نخمم على البيوع، مش قاعدة نخمم في الفلوس. نحب نعمل الاسم نتاعي، نحب نتعلم الحرفية ساعة مليح مليح، وبعد تالي نخمم في الفلوس، خاطر هذه زيد راهو يلزمك معناتها تخملها كيفاش ال tissu نتاعها وفيها، معناتها يلزمك تتعلم encore. نحن تعلمنا leather skill زاده، كيفاش معناتها تتحكم في ال budget نتاعك. ماهوش هكاك، معناتها انت كي باش تدخل، معناتها quel que soit ال projet اللي انت باش تعمله، مانيش نحكي على روحي انا، معناتها quel que soit ال projet يلزمك تخمم في ال budget نتاعك، كيفاش، شنو هو ال bénéfice نتاعك، شنو هو المصاريف نتاعك، تحسبهم. معناتها عبارة كيما ال bilan، تحسب انت تو انا عندي مثلا tissu، عندي ال fil، عندي هذا ال fil، معناتها يتشري كل واحد وحده. انت تعرف هذه بالضبط قداش تكلفت لك؟ في كل شيء انا نحسبها معناتها ال total نتاعها قداش تكلفت لي، وبعد تالي انا نشوف نزيد عليها ال marge. نزيد عليها ال marge نتاعي انا وشنو نحب مثلا. Donc انت توا دليله مازلت تيستي. اي، مازلت. Donc قاعدة tu produis les produits نتاعك وتيستي باش تحط اسعارك وباش تفهم روحك. اي، justement، مازلت ال page نتاعي زاده، نحب نعمل page زاده، معناتها ال page نتاعي باش نخدم بها. انا توا عندي معناتها juste كان فيسبوك وانستغرام، والحقيقة مازلت ما هبط حتى شيء. كما قلت لك، وكي استدعيتوني انتم الحقيقة فرحت، معناتها حاشي بشكون يسمعني. هوني قلنا يدعم الفكرة نتاعي. احنا شنو حاجتك؟ كيفاش حاجتك بينا؟ هاي قول. كيفاش نجموا نردوك fortified اكثر من انت، تبارك الله عليك fortified. يعيشك. هذا معناتها انا اللي فرحت به، معناتها كي استدعيتوني، وبارك الله فيكم انتم واللي معناتها وثقتوا فيا والكل. حبيت نشوف روحي est-ce que انا ماشية في الثنية الصحيحة والا لا، est-ce que فما معناتها كيما نقولوا معناتها عراقيل انا اللي انا معناتها يلزمني معناتها نتفاداهم. الحقيقة لقيتكم انتم معناتها واقفين معايا وتعاونوا فيا معناتها، وزدتوا عطيتوني شحنه باش نزيد نقدم. معناتها quand même واحد كاين معناتها حس روحه عمل حاجة وفما ناس دعمته وناس فرحه بيه ويقول لك ايا vas-y راك كمل، احنا معاك. احنا معاك باذن الله. باهي، بلا هوني باش نخلي زهيره تفسر لك، خاطر تو اليوم حكينا القصة باش احنا نجموا نتبعوا القصة هذيا، وخاصة نشوفوا effectivement كيفاش باش تقدم في المرحلة الانتقالية هذه اللي انت بديت فيها morceau كبير نجم نقولوا، خاطر ça y est التقنية بدات معناتها. الحمد لله، الحمد لله. توا كيفاش نوصلوها للي باش يشري؟ Voilà. ال processus باش تقولنا عليه زهيره، كيفاش باش نتبعوا؟ Alors دليلة، انا احنا في Fortified ال 40 مهمة برشا، donc باش نكون ال coach، ال business coach نتاعك 40 يوم، باش نخدم معاك، باش نخمموا، باش نعملوا تمارين مع بعضنا، باش نحطوا des objectifs، باش نحطوا des stratégies، باش نحطوا plan d'action باش انت توصل به للمرحلة اللي تنجم تلانسي ال produit نتاعك، اللي تنجم تلانسي ال projet نتاعك. Donc انا باش نكون موجودة بحذاك سند، نخدم خدمتي en tant que coach، اما انا en tant que coach راني المغرفه اللي تدور ما بين القهوة والسكر، اما كل عندك انت، انت القهوة وانت السكر. انا juste باش نعاونك باش انت تشد ثنيه صحيحه، تحس فيها روحك مرتاحه، تحس فيها روحك motivée. و bien sûr احنا تو بالانترنت المعلومات الكل عندنا، اما مش المعلومات الكل مفيدة لمشروعك. انا باش نعاونك تنظم افكارك، تنظم المعلومات، تنظم المحيط اللي باش تخدم فيه، تفهم شكون كليوناتك، شنو باش تبيع، لشكون، وقتاش، كيفاش. وقت اللي ال projet نتاعك تراه مصور في مخك وتكون motivé باش تلانسيه، احنا وقتها نسيبوه كيك العصفور اللي تعلموا يطير بشوي بشوي، ونهار يخليه يجنح ويطير. Donc احنا في 40 يوم باش نعاونوها تجنح وتطير. نعاونوها تجنح وتطير، وباش نرجعوا بعد 40 يوم باش نشوفوا وين وصلنا. معناتها ريت اللي وثقناه اليوم البدايه، نحبوا نوثقوا بعد 40 يوم وين وصلنا. مهما كان، نجم نكون وصلنا عندك page وبديت تبيع، نجم نكون وصلنا معناتها عندنا stock. عندنا stock. معناتها هذاك احنا اليوم نحبوا نوريو l'impact، انه كي تخدم هذا مليح وتلقى الدعم كما قلت انت، معاك عباد تدز وال motivation. D'ailleurs باش نسالك، من 0 ل 10 ال motivation نتاعك قد ايه؟ Pour le moment تنجم تكون 8. 8، لازمنا نزيدو ندزو شوي. نكملوا. نعرفوا علاش ال deux ناقصين، هذيك خدمتي انا باش نعرف ال deux باش يوليو 10 عنديش. OK. Voilà، كيما قلت لك عندي ال page، انا مازلت الحقيقة مازلت ما عملتهاش، نحب نعمل ال page نتاعي. وعندي ال cible والبيعان وكيفاش توصل لهم. هذيك انا باش نخدموا معاك. انا نحب نقول لك اللي انت déjà عملته وحدك، انا يشجعني ك coach على خاطر نحس روحي باش نشيخ معاك في الخدمه، خاطر ال base موجوده، اللي هو الطموح موجود، اللي انت مراة من وقت حجره رفراف، مراة ما تخافش وتحسبها، donc الخدمة معاك باش تكون سهله، وال rituel نتاعك نتاع الصباح discipline موجوده، donc الخدمة معاك زاده كيف كيف باش تكون سهله. donc انا en tant que coach professionnel نتوقع كان الخير من ال rendez-vous هذايا ومن ال40 يوم الجايين ان شاء الله. تبعونا donc باش تبعوا دليله على les réseaux sociaux باش نشوفوا رحلتها في 40 يوم كيفاش قاعدة تتطور من نهار لنهار. يعيشك يا دليله اللي جبت لنا الشحنة ال positive اللي بدينا بها. يعيشك راوي، انتم زاده، انتم ربي يفضلكم، راويه زعيره، merci beaucoup. عايشك. احنا مش عاملين مزية خاطر كي نعرفوا المجتمع على نساء كيفك انت اللي peut-être صوتهم ما وصلش، نحبوا اي امراة تشبه الدليله ولا تحب تولي تشبه الدليله توا تقوم تعمل حاجه، تمشي لاقرب organisme بحذاها، تقوم تعمل حاجه. donc اذا قامت احنا نجحنا، نجحنا الكل، انت وانا وراويه والنساء نتاع تونس الكل تكون نجحت معنا. وهذه حاجة اخرى تفرحني، معناتها كي تقول انت مانيش عاملين مزيه، pourtant معناتها واحد جاي وتاعب ويعلم ربي، معناتها شوف كيفاش معناتها نحن في وتقول راني مانيش عامله عليكم مزية، هذه معناتها هذيك واجب. معناتها اللي معناتها واحد باش يفرح. احنا شو نقولوا؟ الدنيا تعطينا، احنا نعطيو باش الدنيا تعطينا، خاطر كي انت تنجح واحنا نكونوا عنا يد في نجاحك احنا نجحنا معاك، وكان كل امراة تعاون المراة باش تنجح رانا كل بلاد بخير. كنا ناجحين. كنا ناجحين. البنات، موعدنا بعد 40 يوم بحذا دليله. voilà. OK، و fortified ان شاء الله.